هل شعرت يوما أنك تعيشين في دائرة مغلقة؟ كل شيء يبدو آمنا ومتوقعا وروتينيا، لا جديد فيه ولا خطر، ومع ذلك لا سعادة حقيقية، فقط هدوء مزيف يغطي خوفا عميقا من التغيير. هذه الدائرة تسمى الكومفورت زون أو منطقة الراحة. ما هي منطقة الراحة؟ هي المكان النفسي الذي نشعر فيه بالأمان، لأن كل شيء مألوف: الأشخاص والعادات والوظيفة والروتين اليومي. هي المساحة التي لا نحتاج فيها إلى مجهود كبير أو مواجهة خوف، لكنها مع الوقت تتحول إلى سجن ناعم، جدرانه من الأمان وسقفه من الخوف. في الكومفورت زون لا شيء يتغير، لكن في المقابل لا شيء ينمو. نعيش بنفس الأفكار ونكرر نفس الأيام ونقنع أنفسنا أننا بخير، بينما الحياة تمضي بنا دون أن نشعر. لماذا نبقى فيها رغم الألم؟ لأن الإنسان بطبيعته يخاف المجهول. العقل البشري مبرمج على تجنب الخطر، حتى لو كان هذا الخطر مجرد خطوة نحو الأفضل. فنحن نفضل الألم المألوف على المجهول. نخاف من التجربة ومن الفشل ومن نظرة الآخرين ومن ألا نكون كفاية. لكن الحقيقة أن الخوف لا يزول بالبقاء في الأمان، بل بالمواجهة. البقاء في الكومفورت زون لا يحمينا، بل يضعفنا تدريجيا، يجعلنا نعيش نصف حياة ونفقد شغفنا ببطء دون أن نلاحظ. كيف نعرف أننا عالقون فيها؟ اسألي نفسك هذه الأسئلة: هل تشعرين أنك تكررين نفس اليوم كل يوم؟ هل تخافين من التغيير حتى لو كان للأفضل؟ هل تشعرين أن طموحاتك تخيفك أكثر مما تحمسك؟ هل تبررين لنفسك مش وقتها أو أنا مش جاهزة؟ إذا كانت الإجابة نعم، فأنت على الأرجح في منطقة الراحة. الحياة خارج الكومفورت زون. خارج هذه المنطقة هناك النمو والنجاح والدهشة. هناك العالم الحقيقي المليء بالتحديات والمغامرات والخطوات التي تصنع منك شخصا أقوى وأنضج. في البداية ستشعرين بالخوف وستسمعين همسا داخليا يقول: ارجعي مكانك، ده خطر، خليكي في المضمون. لكن كل إنجاز في العالم بدأ بخطوة خارج منطقة الراحة. كل شخص ناجح، كل تجربة عظيمة، كل تغيير جميل وراءهم لحظة قرار شجاع، أن يخرج الإنسان من مكان مألوف نحو مساحة غير مضمونة. كيف تخرجين منها خطوة بخطوة؟ اعترفي إنك فيها. الوعي أول خطوة، لأنك لا تستطيعين مغادرة مكان لا تعلمين أنك فيه. ابدأي بخطوات صغيرة، لا داعي للقفز الكبير، فقط خطوات بسيطة. تكلمي وشاركي وغيري روتينك قليلا. واجهي خوفك بدلا من الهروب منه. اكتبي أكثر شيء تخافينه وابدأي بالتعامل معه. تقبلي الفشل كجزء من التجربة. الفشل مش نهاية الطريق، هو دليل إنك بتحاولي. احتفلي بكل تقدم صغير، لأن كل خطوة خارج الكومفورت زون تستحق التقدير. في النهاية الكومفورت زون ليس عدوا، هي فقط مرحلة مؤقتة نرتاح فيها قليلا ثم نغادرها لننمو. لكن الخطر الحقيقي أن نحولها إلى وطن دائم، فنعيش بأجسادنا وقلوبنا نائمة. فالحياة لا تبدأ حين تشعرين بالأمان، بل حين تجرؤين على الخروج من الأمان.